طبعا الساعة 3 بالليل. جتنا مناشدة، طبعا حقيقة انه اكو رجال كان نايم بصف مدينة الطب خطية. للأسف انه اولاده ايش قالوا له؟ هذه مدينة الطب، اولاده قالوا له انه ناخذك للمستشفى نعالجك ونشوف حالتك. تعرفون رجال كبير مريض هو، فشمروه بالطوارئ وشردوا. للأسف نص الطوارئ شمروه وشردوا. الرجال شوية بحيل يمشي، فطلع من الطوارئ قاعد بباب المستشفى ويبكي بحرقة وألم وحسرة. أمانة من أرسلوا الفيديو ما قدرت إنه أتأخر ثانية واحدة، والكادر ما موجود، يعني هيك وقت كلها نايمة، فاضطريت إنه أطلع بسيارتي الخاصة وأخذت الرجال هذا وخليته بالدار وسبحناه وغيرنا ملابسه ووكلناه وشربناه ونام نوم عميق. الحمد لله على كل حال. هذه الصفة مو كل إنسان حقيقة يتمتع بها، شكرا لله. بس للأسف وين تروحون باكر من عقاب الله سبحانه وتعالى. والمشكلة يقول لي عندي 8 ولد، 8 عنده، معقولة ولا واحد بيهم زين، ولا واحد بيهم غزر بالتربية والتعب والشقة ورباكم وسواكم. بس للأسف ويا من تحكي ناس تركتها الرحمة.